يا اخي اسمع، صار معنا بس قلبين بنروح فيها كله بسبب هذا ال noob. انا اسف يا شباب. اسمع خلنا نربطه هنا، ما نبغاه يساعدنا بالمرة ولا في اي حاجة، خله مربوط. okay لازم بسرعة نروح نجمع الحجارة مرة ثانية ونبني ال Nether عشان نطلع من هنا، انا طفشت منه وربي نقتله من جد. okay يا فلفل. اسمع يا شباب، يا لا تخلوني هنا تكفون، والله العظيم بطفش، خلوني اساعدكم على الاقل. ما عاد بسوي مزرعة، ما عاد بسوي اي شيء، بس خلوني على الاقل ما حصلت سمك. صيد السمك فيه مشكلة والله، ما ادري يا اخي، ما ادري، احس بيجيب العيد برضه في صيد السمك. صيد السمك عادي صح، اقدر اسويه، كل اللي احتاجه هو سناره مرة بسيطة. سناره، يقول سناره، يا ليل هالنكبه. خلاص خله يروح صيد سمك وفكنا منه، خلنا نركز في الشغل يا موزة. طيب روح صيد سمك ولا اشوف رقعة وجهك الا في الليل، تدري لا ترجع حتى يكون كويس. برجع في الليل بجيب صيده مرة رهيبة وراح تنبسطون وراح تغيرون وجهه نظركم يا فاشلين. هذا الحين في نص البحر وجالس يهددنا. خلاص خلنا نروح نجمع يا فلفل، على الاقل خلنا مننا فايده، ده ما منه اي فايده في هذه اللعبة، ما يعرف لها اساسا. عالم جميل صراحة. wow سمك في كل مكان، اقدر اصيده وراح ابهرها وراح اجيب سمك كثير وابهرهم واوريهم اللي مني فايدة. اشوف كيف بصيدهم مرة صعبين. اوه ايش هذا؟ يا ربي انا تعبت، ال noob هذاك ضيع كل ال diamond، والحين يا الله حصلنا 2 diamond، مرة ما قدرنا نسوي اي شيء به. وش راح نسوي يا موزة؟ لا تسألني، مرة وضعنا سيء اليوم، ما سوينا اي شيء. هذا وش فيه تاخر ليكم مات، لو مات كان بيرجع هنا. السلام عليكم ورحمة الله. وين السمك اللي كنت بتصيده على جوعان؟ وين السمك؟ وربي لا اكلك مكان السمك لو ما جبته. اهدوا، انا جبت لكم مفاجأة احسن من السمك بمليون مرة. ايش هي المفاجأة؟ اكيد انه جاب مربعات تراب او حديد او اي شيء يحسبه شيء ثمين. تتوقع منه اي شيء هذا الفاشل. شوفوا كيف قدرت تجيبها؟ easy، حصلتها في صندوق في البحر. تمام، هذا مرة محظوظ من جد، مرة محظوظ، هذا شيء نادر جدا عشان تعرفون اني مني فايده. احسنت في تطور جيد. بس اول لازم اتعشى. وين السمك؟ ما قدرت اصيد بصراحة اي سمك وربي الاجلد. هذا بدل ما يشكروني جالس مربطني هنا، اتوقع انه يبغى ينتقم مني لاني في المرة الماضية خوفته وخليته يخاف، باقي شوي ويبكي. شوف هذا الفيديو وتاكد، واذا اول مرة تشوف السلسلة شوفها كاملة من هنا، او شيك على قناة العاب، ممكن نلعب ماينكرافت برضه هناك. الحين لمتى بظل مربوط هنا؟